موزاييك FM، الإذاعة الأولى في تونس. والله هذه آلية مشكورين مجموعة من المتطوعين من المجتمع المدني. احنا البلدية معناها في إطار الحرص على المصلحة العامة ما نوخروش مع كل مواطن ولا مجتمع مدني باش يعاون، احنا معناها نسهلوا له الأمور بالتوصيات من رئيس البلدية ومن المجلس البلدي. راهو معناها عاوناه، وفرنا له الضبط، قاعدين نزودوا فيه مواد التعقيم. معناها توا كل سيارة تدخل وسطهم السوق يتم تعقيمها. المفروض معناها كل سيارة توا قاعدة داخلة، احنا بدينا تقريبا 7 تاع الصباح العملية قاعدة ماشية، صحيح برشا consommation تاع مادة الجفال، وهذا نداء معناها للناس اللي تنجم تعاوننا بالجفال، مرحبا فيها.